الحمد لله الذي فضل بعضكم على بعض في الرزق وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق وحث على تكسير الأعمال الصالحة ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق لا تسوى الدنيا عنده جناح بعوضة ولا ترضى أن تكون لأوليائه مفروضا بل يعطيها لمن يحبه ولمن لا يحبه ولا يعطي الدين إلا لمن يحبه ولا يحب إلا من قنع بما أعطاه ربه قسم أرزاق العباد وهم في بطون الأمهات فلا يزداد الحديث إلا تعنتا في الدنيا وندم بعد الممات أحمده حمد من قنع باليسير ورجع إلى الله وأشهد أنه وحده لا شريك له شهادة من قنع برزقه وقوي في الدين لما سمع قوله تعالى إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المؤيد بالكتاب المبين يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد وأنتم سائرون راحلون من غير شك ولا ترديد فتقللكم من الدنيا فإن الموت أقرب إليكم من حبل الوريد واقتعوا بمن مضى من السلف واهتدوا بهداهم في التقلل والقلب وفي مثل هذا الشهر ولي عمر بن الخطاب رضي الله عنه الخلافة وكان في يده من الأموال في زمنه ما يعطي الله خلافة فصعد على المنبر وخطب الناس وعلى لباسه 12 رقعة تقللا من الدنيا فلم يرغب في السعة بعلمه أن ذلك لا يزيده عند الله إلا رفعه وكان لا يأكل من الإدعام غير الزيت حتى اسود جلده ولم يعمل لنفسه من مال المسلمين إلا درهمين يتقوت بهما هو وعياله وولده وقد أبطأ يوما عن الصلاة يوم الجمعة فخرج واعتذر للرجال فقال إني كنت أغسل قميصي وما لي سواه فلذلك تأخرت عن الخروج وقت الزوال وكان يعمل الدقيق على ظهره ويذهب به وهو خليفة إلى من يعرف شدة فقره هذا وهو الذي أعز الله به الإسلام وأفضل من مشى بعده على وجه الأرض من الأنام وكان مع ذلك يقول يا ليت أم عمر لم تلد عمر ولم أر الدنيا ولم أك من البشر فكيف بمن ترك الأعمال الصالحة وانهمك في المعاصي بكل عضو وجارحة فيا ليت شعري أن أين صاحب الأيمان ومن قبله وبعده أرباب
وما علموا أنها قنطرة للعبور. خذلهم حسام الحمام فإذا هم في القبور، وخرجت من أوانسهم تلك المنازل والدور. نسوا سرعة السرعة وما علموا أن الدائرات عليهم تدور. ويحك يا مسكين أما تعترف بالممات، فيوم يعرض عليه سائر الجهاد، والنار لها تبي وشرور. هذا الرجل يطلع عليك يا منصور، النار حبرها شديد وقعرها بعيد، فيا ويل من فيها تمور. وفرحة إبليس فيك إذا كنت في الجحيم تفور. هذا وقت الفرار إلى الله عن إبليس، فأين من تاب من داخل الصدور. فيا